شو زقفته؟ معلش بالعملية يعني. شو زقفته؟ تابلو. شو يعني؟ مش على ما زقفته على الأداء، على الأداء زقفته على التابلو. حتى يعني أداء وحسام ما تكذبوا شباب، معلش خلينا نكون واقعيين شي مرة بحياتنا، ما نسير بعضنا. هو لا شو؟ خي حلو حلو، ليش فيش حلو؟ حلو كذاب مروان، شو؟ ليش كذاب؟ أنا عم بقول لك كذاب غيره. مينيموم. شو مينيموم؟ يعني إنه زقفته على التابلو أو على المغنى بسرعة. ما في مشكلة. على اثنين على اثنين. شو هيدي؟ الرياكشن. الاتيتيود، الاتيتيود. برافو. الاتيتيود تبعه. أنيس احكي لك كلمة بالعربي. لا الاكسبريشنز كانوا حلوين والصوت كان في اغلاط شوي بس عادي سيف. يمكن لان تابلو ايهاب كل انت شو تابلو. شو رايك انا التابلو انت شو زقفت يمكن انت تابلو انت ما بتكذب انت تاخذ التابلو شو عشو زقفت شو حسيت لما زقفت على الامبريسيون شويه اوكي انا بقول لك هذه انا بقول لك حلو التابلو غنوا كويس و دينا مش على المصري على اللبناني لا بجد والله انا كويس انا شايفه ان حنان غنت كويس جدا يعني كويس يعني جدا كويس بس مش جدا طيب رح اقول انا رايي ديو رافائيل وحنان تبلش بحنان ليديز فيرست غنيتي احسن من رافائيل واحسن من قبل يعني which is very good يعني غنيتي اضبط منه بس دون المستوى لبرايم نيمرو ديس يعني انا بدي منك اكثر بالبرايم ديس البرايم العاشر يعني بدي شوف أكتر من حنان ما عم شوف عم شوف مرة حلوة على المسرح بس مش كافي تمثيل فظيعة you're a good actress يعني أنت كممثلة اللي شفته هلا بالتابلو اللي هني زقفوا لك عليه الإمبريشن اللي كل أخذ الإمبريشن أخذناها كلنا سوا إنك بتمثلي حلو which is هذا شيء حلو بالستار أكاديمي إنه ستار لازم يكون بيمثل وبذات الوقت بيغني يعني جامع كل التالون تقريبا كل الفن اما استاذ رافائيل المشكله عندك اياها انك كثير هايبر يعني انت زلمه هلا انت رابط حالك هون بس انت ايبر يعني انت هايبر صح ما فيك تغني رومانسي ما اللي بقلك رومانسي مبين عم تكذب علي وعم تكذب ايه انت قلت لي شو حسيتك هيك طف يعني قاسي طبعك هيك فانا بنصحك ما تغني رومانسي اخي بس سمبل اللي عملته هذيك جمعه كثير قوي هيدي اللي عملتها اليوم يعني بالنسبه لي سقطتك يعني انا شخصيا ما بشوفك بالرومانسي يعني هذه فاول لألك قدام اللي عملته شهر الماضي اكيد اخي بلس ما فيك منك حنون لانك طف انت بالحياتك هايبر ما عندك كنترول على صوتك وما بتحس ما بحسك رومانسي في نشاز صار يعني اخي ما مش حلو مش نشاز بس انه بس مش, مش واضح منك جوفيس يعني عرفتك انه عم بتحبها وعم تدفش فيها يعني عم تدفش فيها وبغيرها مش بس فيها كثير فانا بقوله انه مش كثير واو يعني ضيعت الغنية منك يعني هي بس انت هي هي عم جرب هي عم جرب انا كرافائيل قادر اعطيها احسن من هيك لا مش تبعك هذا يعني حتى يعني اسمي ايدي بالحياه منك رومانسي بس تمثيل وفيشل اكسبريشنز فظيع تبعك يعني كمان في جريماس كثير الجريماس انت وياها زياده عن زوم خليتونا نحس بالغنية بس مش بالتمثيل مش من المغنى يعني بس انا كرافائيل بتشوف في قادر اعطي احسن من هالبرفورمانس على المسرح لا انا بقول مش لبق لك رومانسي انت زلمه ما بقى لك رومانسي في ناس خي بيلبق لهم تغني يغنوا رومانسي في ناس بيلبقوا يغنوا هيك بس انه بنام بالي مرتاح انا ليه انه غنك رومانسي يعني مش مني رومانسي انه واحد لازم يقطع بكل هيدا بس لا بس كرافائيل لا ما بيسوى رافائيل ما انت قلت انه ما مش عم تسيب بس انت قلت انه انا هيدا اللون ضدك خلص يعني انت سقطت بهيدا اللون وانا هيدا اللي بقوله على طول لازم المطرب اللي بيغني يغني كل الالوان يعني هي هي اذا بدك شوية كواليتي او كريدي للي بيغني انه يكون عنده يقدر يغني كذا لون ويوصلنا اياه صح باقل دقام ممكن باقل دامج ممكن لو سمعنا انت بهيدي يو دامج ذا سونغ يعني انت دمرت الغنيه لانه انت طبعك هايبر ما عندك كنترول عم جرب تكون ناعم وكذا صار لك ناعم ما في تكون ناعم فمعلش اسمح لنا فيها ما تغني رومانسي بقى اوكي